بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد الحاجة أبعد في المذهب. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأتى النبي صلى الله عليه وسلم حاجته فأبعد في المذهب. وفي الباب بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد الحاجة أبعد في المذهب. এভাবে রাসূল করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সতর অবলম্বনের জন্য যে পন্থা অবলম্বন করতেন তার একটি পন্থা এখানে